السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة المجلة الثقافية. في هذا الفيديو سنتحدث عن طريقة غير معروفة لتوسيط النص بين عدة خلايا بدون استخدام أداة دمج وتوسيط. عندنا هذا المثال لنص موجود في أعلى الجدول، نريد أن نقوم بوضعه كعنوان لهذا الجدول. نقوم بتظليل النطاق ثم نذهب إلى علامة تبويب الصفحة الرئيسية ومجموعة محاذاة، نختار دمج وتوسيط. تلاحظ أنه تم دمج الخلايا وتوسيط النص الموجود فيها، ولكن لا يفضل البعض استخدام طريقة الدمج والتوسيط لما تسببه من مشاكل خلال العمل، مثل نسخ البيانات ونقلها. طريقة توسيط النص بين عدة خلايا هي أن نقوم بتظليل المدى الذي نريد أن نقوم بتوسيط النص فيه بهذا الشكل، ثم نقوم بالضغط بالزر الأيمن للماوس ونختار تنسيق خلايا، أو مباشرة نقوم بالضغط على كنترول 1 تنبثق لنا هذه النافذة. نقوم بالذهاب إلى تبويب محاذاة، وعند مجموعة محاذاة النص نقوم بالذهاب إلى أفقي، ثم نقوم بالضغط على القائمة المنسدلة ونختار توسيط ممتد عبر التحديد أو Center Across Selection. نقوم باختيارها ثم نضغط على موافق. تلاحظ أنه تم توسيط النص في وسط الخلايا مع عدم دمج هذه الخلايا. الآن لو قمنا بتظليل هذه الخلايا ثم نختار اللون المناسب مرة أخرى، مثلا عندنا هذا النص نريد أن نقوم بتوسيطه في هذا النطاق، نقوم بتظليل النطاق متضمنا النص، ويجب أن يكون في بداية الخلايا، ثم نقوم بالضغط على كنترول 1 ونذهب إلى محاذاة ونختار توسيط ممتد عبر التحديد بهذا الشكل، ثم موافق. يتم توسيط النص بين الخلايا مع عدم دمج هذه الخلايا. أشكر لكم حسن استماعكم وأرجو أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.